اليوم رح نعمل أطيب ليزي نسكافيه، مكوناته كتير بسيطة، كتير طيب وشكله حلو. خليكم معنا. الأولى مكونة من باكيتين بسكوت و4 معالق كاكاو ومعلقة نشا ونص كاسة سكر وكاسة حليب ومعلقة صغيرة فانيليا ومعلقة زيت. بنكسر البسكوت كتير منيح لحتى يصير هيك شكلهم. بنشيلهم على جنب وبنجيب الطنجرة وبنحط فيهم كل المكونات. بنحركهم على البارد مشان يدوب النشا، بعدين بنحطهم على النار ونتم نحرك. بنتم نحرك لحتى يغلي. وهلأ بنحط القوام فوق البسكوت. هلأ بنظبطها شوي، وهلأ بنحطها شوي بالبراد قبل ما نعمل الطبقة الثانية. أول شي بنحط 4 كاسات حليب، 5 معالق نشا، وربع كاسة سكر، معلقة نسكافيه، معلقة صغيرة فانيليا. بنحركهم كتير منيح لحتى يدوب النشا، بعدين بنحطهم على النار بنحركهم لحتى يغلوا. وبعدين بنحط الطبقة الثانية على الطبقة الأولى. أنا حطيته ساعتين بالبراد، إذا بدكن حطوه ساعة مشان يجمد شوي. بعد ما طلعناه من البراد حبيت أحط شوكولا مبروشة، بصير شكله كتير حلو. شايفوا كيف طلع شكله بجنن وحلو، لسه الطعم كتير روعة. بنصحكن تجربوها.